الطيران الحربي يلقي مناشير فوق أجواء الغوطة الشرقية. مناشير قال مشان تسلموا حالكم. عم ياخذ الهوا لوين على الشام؟